تحية لدار، نقول له كل سنة هو طيب وعبال 100 سنة يا حبيبي. سكر يا باشا. وانت طيب يا حبيب قلبي، تسلم. قلب عاشقها والعيوب. الله الله قلب عاشقها والعيوب. احلى تحيه لدار اللي كل سنه هو طيب يا حبيب قلبي. واحلى تحية لوطن العربي جميعا يا حبيبي. احلى تحية لداري، واحلى تحية لام داري، واحلى تحية لجميع اهالي الكويت اخواتنا وحبايبنا. حبيب قلبي الله يسعدكم يا رب. ومشاعر طيبة، وربي يرزقك من حيث لا تحتسب حبيبتي. معاك إن شاء الله.
استانسنا والله. اي والله وناس. ما اواطنك بس يلا كل عام وانت بخير وسنة سودة يوم ما جيت. شنو هالزين اللي عيني طلع بعد عمري. يا سلام يا سلام يا سلام. هذه هيربل سبا ما قصرتوا يعطيكم العافية يا هيربل سبا مشكورين. أخوي الصغير ضالي كلام وانت أعلى كلام وانت أحلى كلام وانت بخير سعادة سرور صلاح الظاهر حبيب قلبي ما قصرت كلك دوق دايما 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 سباق وهذا الشيء الحلو من منو مها من السعودية يا هلا ومرحبا بعد قلبي على هالكلام الحلو وهذا الشيء الحلو من منو مها من السعودية يا هلا ومرحبا بعد قلبي على هالكلام الحلو من تواصل وكل من دز وكل من كلمني كل من دز لي كلام حلو وهالأشياء الحلوة اللي وصلتني من أمس بعد عمري مشكورين وايد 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 الله لا يخليني منكم ولا من محبتكم ولا من ذوقكم والأحلى بعد اللي تواصلوا معي دزولي بالدايركت ولا دزولي بالواتساب الأشخاص اللي تبرعوا بنية الشفاء لي يعني في ناس تذكرون يوم قلت هذاك يوم لا حيدز هدية لا حيدز كيك لا حيدز ما أدري شنو والله ثلاثة أرباع الناس يعني فعلا اللي كنت متعود دائما هم يدزون ما دزوا سووا لي شيء وايد أحلى اللي هو إنه هم تبرعوا راحوا حق ناس محتاجين وعطوهم بنية الشفاء لي يعني جزاكم الله ألف خير وكلكم حبايب قلبي مشكورين وايد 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 محبتكم على راسي ما تدرون ايش كثر انا مستانس اكل يوم شنو قلت يوم كنت طالع مع امي على البحر ما ادري يمكن في منكم ما شافوا الفيديوهات قلت ان ايش رايكم اللي متعود انه كل سنه انه هو يجيب هدايا واشياء توصل مرات الى مئات الدنانير ايش رايكم هالمره ان احنا نغير شوي ان بدل ما تكون هديه بهالقيمه هذه ناخذ شيء ابسط من كذي وايد بدل ما تتكلفون بالهديه ايش رايكم ان انتوا تتصدقون حق ناس بنيه الشفاء لي يعني بدل ما هذه هم هديه تعتبر وهديه عظيمه جدا بالنسبه لي وايد ناس سووها وايد وحتى في يعني في وايد ناس تواصلوا معي قالوا والله جزاك الله خير انك فكرت بهالشيء ان احنا هم قلدناك قلنا حق اهلنا وربعنا بدل ما تجيبوا لنا هدايا روحوا وشوفوا ناس محتاجه فعلا هالمبالغ هذه فالحمد لله هالسنة وايد ناس استفادوا بسبب هالشيء اللي أنا قلته ما تدرون إيش كثر أنا مستانس لما دزولي من مكة ودزولي من المدينة ودزولي ما أدري من وين دزولي وايد وايد ناس دزولي هذا اللي مثل كذي ورقة مالت التبرع إن إحنا تبرعنا وهذه أجرها إن شاء الله لك بنية شفائك وبنية حلو والله حلو فالحمد لله يا رب والله ما حد قصر الحمد لله مشكورين وايد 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 على الأشياء الحلوة اللي صارت بهاليوم اللي طافوا مشكورين وتصبحون على خير ما أواطنك بس يلا كل عام وانت بخير وسنة سودة يوم ما جيت Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Bobo Do هابي بول كل سنة وانت بخير وصحة وسعادة يا رب العالمين حبيب قلبي يعني يوم فرحتنا اللي كملت كم 52 سنة عمرك يا بعد قلبي حبيبي والله لا تاكل حلو تدري ليش لانك انت حلو شو نقول كل عام بخير داري ورب يحفظك ان شاء الله امين واستانس والبس زين ترى برد تركيا الحين ابوي امين